كيف يمكننا الحفاظ على الحدود الشخصية في العلاقات؟ نحن في أنواع مختلفة من العلاقات في روتين حياتنا اليومية. تؤثر الديناميكيات في الحياة الأسرية والحياة التجارية والحياة الخاصة والعلاقات مع الأصدقاء بشكل مباشر على الناس. من أكثر المشاكل شيوعًا في العلاقات مسألة الحدود، بينما لا يستطيع بعض الأشخاص رسم حدودهم الخاصة، يعتبر البعض الآخر أنه يحق لهم الاندماج في حدود الآخرين. أوضح مدرب العلاقات بيلي نارين تيكنسوي مسألة الحدود وكيف يمكن حماية الحدود من أجل علاقات سعيدة وصحية. 1. كيف يمكننا الحفاظ على الحدود الشخصية في العلاقات؟ على الرغم من أن انتهاكات الحدود والمشاكل في العلاقات تنسب إلى العلاقات الخاصة، إلا أنها تشمل في الواقع المواقف اللفظية والسلوكية التي نتعرض لها في جميع مجالات الحياة. الآباء هم نقطة البداية لمشاكل الحدود في الحياة المهنية والحياة الخاصة والاجتماعية. فلا تبدأ العلاقة بعقد سري. ناقش مدرب العلاقات بيلي نارين تيكنسوي جميع جوانب الحدود في العلاقات على النحو التالي: 2. الحدود حواجزنا غير المرئية. حدودنا التي نعيشها كحواجز غير مرئية تكشف لنا في حياتنا اليومية. يعبرون عن أنفسهم بالطريقة التي نظهر بها مشاعرنا ونهجنا للأحداث ومعتقداتنا التي نطورها في مواجهة المواقف. ومع ذلك، فهو يشمل أيضا سلوكنا وخياراتنا وقيمنا وحدودنا وأفكارنا ورغباتنا والطريقة التي نعبر بها عن الحب. 3. العلاقة بين الوالدين والطفل لها تأثير كبير على انتهاكات الحدود في مرحلة البلوغ. منذ لحظة ولادتنا، يشكل التواصل الذي ننشئه مع الأم أو مقدم الرعاية نقطة مرجعية للحياة. تلعب هذه العلاقة دورًا كبيرًا في تكوين شخصياتنا وهوياتنا بمرور الوقت. تبدأ عملية النمو في الخفاء من الطفولة إلى البلوغ، وفقًا لرغبات وتوقعات الأم، بما في ذلك الموقف الشخصي، بينما يتم تقييمك والموافقة عليه وفقًا لرغبات ورغبات الأم. يتم اتخاذ خطوة نحو البلوغ كما لو كان الفرد يوجه كل شيء، بينما يستمر الشخص في الوجود في الحياة بوهم أن الحدود خاصة به. فقد بدأ في تحديد حدوده ضمن النمط الأول من الارتباط والقبول دون أن يدرك ذلك. نتيجة لذلك، في حين أن الشخص ينفر من رغباته الخاصة خلال فترة المراهقة، فإنه يواجه أيضا صراعات داخلية أثناء استجوابه في كل موقف يريد القيام به. يجد نفسه في منطق متضارب مثل الصواب والخطأ والجيد والسيء. الأشخاص الذين لم يتمكنوا من إقامة علاقة ارتباط آمنة مع والديهم سيفتحون الباب أمام موقف لا يمكن أن يكون واثقا من نفسه ويسبب تنظيما للشخصية التابعة طوال حياتهم. 4. واجبات الوالدين. يجب على الآباء السماح للطفل بالتعبير عن نفسه، والتعبير عن مشاعره في كل فرصة، وتقديم التوجيه من خلال دعمهم بطريقة إيجابية. سوف يساعد انعكاس هذا الموقف في مرحلة البلوغ الناس على التعبير عن أنفسهم بشكل صحيح، وتنمية ثقة عالية بالنفس، كما سيكون فعالا في إظهار السلوكيات الآمنة التي يمكنهم من خلالها
إظهار الألم والفرح بالطريقة الأنسب، في حين أن البالغين اليوم، الذين تم تجاهلهم في الماضي، يقدمون أنفسهم على أنهم مبالغ فيها أو منسحبون في علاقاتهم في كل من الحياة الخاصة والمهنية. فإنهم أيضا يواجهون مخاوف من الخسارة، والبقاء بمفردهم، والفشل بسبب صعوبة التعبير وقول لا. نتيجة لذلك، يواجهون صعوبات في التعبير عن أنفسهم للآخرين وفي إظهار السلوكيات الآمنة بحيث ينظر إليهم بشكل صحيح من قبل الآخرين. 5. طريقة حماية الحدود الشخصية هي أن تقول لا. الأشخاص الذين يفتقرون إلى الثقة بالنفس لا يعرفون كيف يقولون لا. لا يمكنهم توقع أن قول لا يعني مجرد قول لا، وأنه يمكن قوله بطريقة أخرى. في كل مرة لا يستطيعون الرفض ويتم غزو حدودهم، بينما تظهر الشكاوى الجسدية مثل آلام المعدة. تحدث أيضا مشاعر سلبية مثل الاستغلال وعدم القيمة التي تؤدي إلى إحباط الشخص. الأسباب الكامنة وراء عدم قدرة الناس على الإجابة بالنفي هي الخوف من إيذاء الشخص الآخر، والخوف من العقاب، وعدم الرغبة في أن ينظر إليهم على أنهم سيئون وأنانيون. ومشاعر مثل الشعور بالخزي عند قول لا. في الواقع، القدرة على قول لا تتضمن القدرة على مواجهة كل هذه المواقف السلبية، وتحمل المسؤولية، وبناء الثقة بالنفس واحترام الذات، مع تمكين الناس أيضا من خلق المزيد من الوقت لأنفسهم. 6. يجب على الناس أولاً أن يصنعوا السلام مع أنفسهم من أجل رسم حدودهم، ويشمل جميع الأعمال المتعلقة بوضع الحدود الشخصية، ومعرفة الذات، والتنمية الشخصية، ومراقبة الذات. من المهم للفرد أن يكون في سلام في علاقته مع نفسه أولاً، من أجل إقامة علاقات صحية والحفاظ عليها في كل من حياته المهنية والخاصة. كشخص بالغ، يتحقق التعبير الواضح والواضح عن الاحتياجات والرغبات دون خوف من رد فعل الآخرين منه. خلال رسم الحدود، يمكن للآخرين عدم استخدامنا لمصلحتهم الخاصة وعدم إلحاق الضرر بنا، فقط من خلال رسم حدود واضحة قدر الإمكان، لتعيين حدودنا الشخصية وكذلك لمنع انتهاكها. يتعلق الأمر بمدى تطوير تقديرنا لذاتنا وثقتنا بأنفسنا ووعينا بأنفسنا.